السلام عليكم. هادشي اللي شفنا في الماتش ديال المغرب والسعودية كارثة بمعنى الكلمه. مستوى طايح بزاف، لاعب كارثي، وماشي بهذا المستوى السي سكيتيوي غادي يدي كاس العرب. ما فهمتش شنو اللي صعيب اللعابه يفهموا ان les passes في ال carré 18 خطر علينا. شنو اللي صعيب ان اللعابه يفهموا هذه القضية هذه؟ je pense que ما صعيباش انها تفهم، ومع ذلك تيبقاو كيديروا les passes، وكون غير des passes اللي هما صحاح. اغلبية les passes من تيكونوا غالطين. باش شحال من مرة السعوديين كانوا ممكن انهم يماركيو بسبب des passes اللي هما مراض في ال carré 18 ديالنا. السعودية كانوا احسن منا وكانوا يستاهلوا انهم يغلبونا، وكنا نستاهلوا اننا نتقصاو. نكون معكم صريح، كنا نستاهلوا اننا نتقصاو، ما نكملوش على ود اللعب ديال الزبل حاشاكم اللي لعبناه، وشي لاعبين اللي لحد الان ما فهمتش اش جالسين كيديروا في المنتخب ديالنا. ونعطيكم سميات: زحزوح وحريمات، اش جالسين كيديروا في المنتخب؟ شي واحد يجاوبني. ياك صدعتوا لنا راسنا في 2022، الركراكي ما عيطش على حريمات، عنده مشكل. ها علاش الركراكي ما عيطش على حريمات؟ بان لكم دار شي حاجه؟ بان لكم دار شي اكسيون وسط ال terrain اللي فيها شي لعيبه؟ والو، ما كاين حتى حاجه، غائب. زحزوح nous a causé un penalty اللي كان ممكن يغير بزاف. يعني كاع ديك المؤامرة ديال هادو كيقول لك مؤامرة ضد الجيش ولا حقد ديال الجامعة ضد الجيش، بان ان اللاعبين الجيش لا يستاهلون انهم يكونوا في المنتخب الوطني، بالدليل والبرهان وعلى العلن والملاء كما تنقولوا. راه حشومه هذا ال niveau هذا. الرجل المباراة هو بن عبيد والحارس، point. نقدروا نزيدوا التيسودالي، صافي، هادشي اللي كاين. الشيء الاخر كراكيز وسط ال terrain، ما كيديروا حتى لعبه. السعودية pendant les 10 premières minutes لاعبين عليك، عايمين علينا، on dirait حنا ما كاينينش. la défense عندنا شبه غائبه، شبه ميته، ما كايناش la défense عندنا في المنتخب. هادو غير السعودية شنو دارت لك، وباقي غتلقى مع فرق اخرين اللي هما كبار في كاس العرب في الماتشات اللي جايين. واش غدير هاد اللعب ديال المرض؟ اذا درتي هاد اللعب ديال المرض، عرف راسك انك كتوجد الطيارة غتمشي ترجع في حالك. نكونوا صراحة مع بعضياتنا. سكيتيوي، الا كان عليك ضغط وما كيخليوكش تبدل les joueurs كيف ما بغيتي، قولها، حيت ماشي بهذه الطريقة غادي نديو كاس العرب ولا شي coupe اخرى. ولا انت اختياراتك ضعيفه، كنقول لك حط السوارت وسير في حالاتك، سالينا.